خونا لامين. والسلام صح. تاع الطرك حبيبي. اسمك صح. واش داير، بخير؟ الحمد لله. الحمد لله يا ربي، وش الله الامور؟ يكرمكم. لامين امريكان، السلام ورحمة الله، صحة فطوركم. كي راكم، لاباس؟ الله بيا، الحمد لله. الحمد لله، كي راك لامين؟ الله الحمد لله، الله لاباس. عقلتني ولا مازال؟ والله العظيم اصبر. معليش معليش معليش، صاحب عادل تاع تكساس، طلعت معاه هذه بزاف. صح صح، خلاص خلاص. ça va خويا؟ ما شفيت عليك، لاباس. أخويا. الله. والله لا كنت ندور في les commentaires، هضره هدرتها لهم. بصح خويا الشعب ما يبغيش الصح اليوم. بارك الله فيك. هضره هدرت لهم هضره. انا راه عندي 18 عام في الامريكان، شبعت. عندك صاي شبعت. عندك شحال، 18 و 18 سنه؟ 18 عام. انا 18 سنة هذا déjà عام كرهت، قريب عام كرهت. انت اللي فهموه من بعد 18 سنة انت فهمته في مده قليله، راك فهمتي؟ هذه هي la différence. كاين اللي يضربوا 20 عام باش يفهم، انت راك فهمتها في مده قليله. والله إيه، واش حدير حبيبي؟ فاهم. اسمع، logiquement انت كيفاش راك تشوف فيها؟ والله صح logiquement. اخويا انا خرجت من امريكا، انا شريت دار هنا، راني في فرنسا، عندي داري هنا، شريت دار فرنسا، وعندي في امريكا عندي غير ال business تاعي، نطلع غير خطره في الشهر ونهود، عندي business تما نخليه. سما كنت في الامريكان 18، بعد عاد وليت فرنسا. كنت في امريكا 18، درت business تما، شريت دار في فرنسا، راني profiter في ال lifestyle تاع Europe ون profiter في الدراهم، داير business تاعي في امريكان، راك فاهمني؟ parce que امريكان في الدراهم تدخل، ما كاش بلاد تدخل فيها كيما الامريكان دراهم. بصح لو كان تعيش في الامريكان، الدراهم اللي تدخلهم يروحوا. يعطيك الصحة، هذه لو بيت واش حاب يلحق لهم. راك فاهمني؟ سما تسمى الحل، وش الحل؟ شوف الحل، شوف الامريكان واحد ما يكذبش، الامريكان ال lifestyle تاع الامريكان ما كانش، zéro. الجزائر خير منه ال lifestyle. bien sûr، حتى انا هبا كيف حسبت صح. اه، كما قلت انت، هذوك اللي يديروا les vidéos كاع كذب في الكذب، ما كاش واحد غادي يطلع ويقول لهم ها كيش راني عايش، كذابين كاع. انا نعرف تما شي وحدين، انت تعرفهم، انا نعرفهم وانت تعرفهم، تما في امريكان راهم قدام تما. نعرف حياتهم، وكي نتفرج فيهم نشوف كي يديروا les lives نبقى نضحك، يكذبوا على الناس، كذب في الكذب. صح، les Américains عايشين هنايا عايشين باش يعيشوا بك، هذا ما كان. normalement كنت تشوف les modes de vie تاعهم ما كاينش، تسمى يخمم لبعيد، يخمم يسيفي، يخمم. l'Amérique du Nord كاملة هكا، même le Canada c'est la même chose. ولكن هذا ال side، وكاين واحد ال side على الامريكان ما نقدروش نكذبوا، الامريكان مليح في ال business، واحد يدير business. في business ايه صح. دير business تما، اي business كي ما كان هذاك ال business فيه الدراهم، money عليه. ولكن باش تخدم تبع شهرية ولا تخدم عند واحد ولا تخدم خدمة كيما هذه، غادي تعيش عيشه بنكاء، عيشه souffrance. esclavage، ايه. l'esclavage. العبوديه. voilà، you need to be your own boss، كي تكون انت معلم تحكم في روحك وداير business تاعك. بصح beside that، هذيك بكري، من قبل، avant، بكري، نرجعوا 10 سنين، 15 عام، كانوا الناس they start from scratch، يبداو يبدا من ال zéro. كانت شوية سهلة، تبدا من ال zéro ودير saving، ومن بعد داك ال saving دير small business وتجي طالع بشويه. بصح دروك صعيبه. دروك تبدا من ال zéro في الامريكان، غادي تبقى في بلاصتك ت patiner، غادي تدخل دراهم تفرح، كي يجيوك ال bills عاود يروحوا، عاود تبقى هكاك. هذيك هي الهضرة هضرتها. المهم الهضرة اللي هضرتها لهم نيشان. مانيش غلط. ما شوف، ما كانش غرام تاع غلطه، ما كانش، هضره نيشان. طاحوا علي الناس بالك في ال private commentaire، كيفاش تهضر هكا، non اش كيما هكا شي. انا قلت لهم كيفاش، انا فهموني هاي فهموني. يركب الموجه ولا مين ولا كيما مراد طهاري، وهما ما كانش من الشعب يخرط برك. قاتلوا ال vide شيخ. شوف. جهل. شوف. جهل. ما قال جهل. ما عندهمش ال courage، ما عندهمش ال courage باش يطلع ويكون جريء كيما لامين، ما كان. صح، c'est vrai والله، c'est vrai. يقول لك تدور عليا، يقول لك انا كون نهضر هاك غادي تدور عليا، parce que من ال début كان fake، كان يكذب على الناس، يوري لهم des vidéos يكذب. هي يقول لك انا كون نطلع نصارحهم غادي يبقاو يضحكوا عليا، ما نصارحهمش، خليهم هاك. يقول لك تقدرش يطلع لك خليني صراحه. في غبينتي secret. يقول لك خليني في غبينتي secret. تلقى والديهم يعيطوا لهم، يهضروا معاهم، راني لاباس، راني مليح، راني bien، راني bien، وهو تلقاه في la merde، هو ماهوش في الصح. راه فلان. تلقى والديه يكذب عليهم، ما درا كيفاش يحكي لك الصح، impossible، impossible. هذه هي الامريكان، كاين يا تعيش star، كي يكون عندك business تعيش la belle vie، la belle vie. شوف، ما كاش حاجة سهلة تدخل الدراهم كيما الامريكان. الامريكان تقدر تدخل 3000 دولار في النهار normal، تقدر. إيه. بصح les taxes، مع les taxes ياكلوك، مع les taxes ياكلوك. شوف شوف، كي تكون ancien في الامريكان كاين انت مع les taxes، كاين عفسه، كاين فيها عفسه، فهمني؟ هنا hors الحرام، بصح كنا نهضروا الهضرة اللي هضرها لامين تاع الحرام والربا، ما تقدرش تعيش تما. الا راك باغي تربح وتتلاعب على les taxes، راه داخله فيها الربا، راك فاهمني خويا؟ parce que تقد ما تتلاعب les taxes فيها ربا. les taxes تقدر، ماشي شرط déclarer les taxes كاع اللي راك تدخله، راك فاهمني؟ ولا كاين واحد الصوالح ما بقيتش فاهمهم لك، les taxes قادر déclarer لها صوالح وصوالح ما ديكلاريهمش. صح، يعني فاهم. voilà، هذه هي. إيه، تكون شي باك حياة هنا كيفاش هنايا بيناتنا باك 18 18 سنة كيفاش فوت هكا، سما انت هكا سما logiquement كيفاش؟ تفضل. الوقت يفوت يجري. إيه. اخويا، بصح les commentaires، بصح la plupart كان اللي ما على بالهش، كان اللي ما يعرفش، كان اللي ماش عايش في الامريكان، يحسبك راك تقول هكا باش ما تجيش، يقول لك هذا قلنا هكا باش ما تجيش. هما على بالهم ما بالك، خاطرش دوكا كلش ولا fake، بالك الناس تبع باك les médias، تسمى كاين الناس بزاف طوحه باك، راك فاهم؟ بصح la plupart اللي راهم هنا يطلعوا يكتبوا les commentaires عايشين في الجزائر، ما كاين اللي في الجزائر ما خرجش، كاين في l'Algérie ما خرجش. هذوك ما يتلاموش حبيبي. هذاك اللي من الجزائر ما خرجش ما تقدرش تفاهم معاه، مخاه مبلع. ما تقدرش تلومو، ما تقدرش تلومو. صايب مخاه داير pause. إيه. ما كاينش الحقيقة باك الناس كاع is people fake خو. ولكن الواحد ما يكذبش، دروك ماريكان عندها واحد ال side مليح وواحد ال side ماشي مليح. اه bien sûr. فيها side مليح وفيها side اللي ماشي مليح. side اللي راه يهضر عليه هو ماشي مليح، ال lifestyle، ما كاش ال goût تاع la vie، تاع الحياه، ما كاش. ما كاش. كاين غير الخدمه، كاين غير الخدمه نهار كامل تجري. تخدم تخدم تخدم، تدخل ترقد، وال good side est-ce que تشوف ال side المليح في الامريكان تدخل فيها الدراهم و les papiers تاعها، nationalité تاعها مليحه، that's it، هذا ما كان. هذا ما كان الله صح. ما مسوش. la citoyenneté américaine ولا canadienne تسمح لك déplacer، c'est tout. اي، تسمح لك déplacer، شوف، تسمح لك déplacer، وكي يكون عندك passeport américain، انا جيت هنا شريت دار هنا في فرنسا ويقيموك كي تكون تدخل بكوارت امريكان يقيموك، فهمني؟ c'est vrai. حتى في l'aéroport على بالك ما تفتش كيف كي الناس الاخرين، ما تفتش كيفهم. كيما واحد algérien ولا passeport algérien. انا خطره كانت عندي، كنت عاد ما درتش الجنسيه، كنت عاد ما درتش passeport américain، وكان عندي escale في لندن، كان عندي escale، وهذاك l'escale الغدوه عاد تركب وتهبط للجزائر. في لندن بغيت نخرج نفطر، بغيت نخرج من l'aéroport، كي مشيت عندهم قلت لهم باغي نخرج، قال لي اعطيني passeport تاعك، جبت له passeport تاع الجزائر، كان عندي passeport تاع الجزائر وكانت عندي carte résidence green card، فاهم؟ اييه. جبت له غير passeport تاع الجزائر، هذا ما كان. قلت له ها هو ال passeport، قلت له راني باغي نخرج ناكل، قلت له ها البيي، عندي vol الغدوه للجزائر. كي شاف passeport تاعي، على بالك واش قال لي؟ الناس دايرين la chaîne، حشمني قدام الناس. قال لي Algérien، قلت له. قال لي انت راك غادي تهرب، انت ماكش خارج تاكل، بهدلني. لا. على بالك هازين علينا، هذه هي النظرة اللي هازينها على les Algériens. كي شاف passeport algérien قال لي انت باغي تهرب. حتى جبت له green card، كي جبت له green card قال لي بالاول قول لي عندك green card، قال لي من الاول قول لي عندك green card تاع امريكان. شغل algérien ما تكزيستيش، شغل algérien ماكش تكزيستي انت. والله ربي يقدر الخير. كيما قلت، الامريكان هذه، même كندا، سماك شغل ملاح فيها les papiers وبرا اجبد. شوف، الامريكان مليحة في الدراهم، دخل الدراهم امريكا، دخل الدراهم. واذا كانت عندك حرفه ولا كانت عندك صنعه، اذا كانت عندك الصنعة سهلة سهله. par exemple امريكان باغي، اذا وصلت الماريكان باغي تخدم وحدك، عندك صنعه باغي تخدم وحدك، ما باغيش تخدم مع الناس، تروح تشري، تروح ل Home Depot، Home Depot تشري matériel نتاع la mécanique، سمعت؟ و publier في les pages، publier في les pages، دير لهم بلي انا mécanicien، تنقل تخدم، راك فاهم؟ تخدم، عندك غير déplacement، اذا ما كانش بعيد عندك حتى 40 دولار تاع déplacement، تاع راني جاي غير نشوف لك problème تاع l'auto، parce que انا ال domaine تاعي la mécanique، فهمني؟ اه. عندك صنعه تاع plombier، تقدر تخدم في السيمانة الاولى، تخدم عند روحك، ما تخدمش عند الناس، فاهم؟ هذا فاش مليحة امريكا، زعما في الدراهم، تربح، تدخل الدراهم. ما عندكش كوارت تخدم، عندك كوارت تخدم، ماشي problème، دراهم كاين. بصح المعيشة تكره المعيشه، ما تقدرش. كانش ما lifestyle، ما كانش. غلبان غلبان في حاله. ربي يقدر الخير. نخليوكم حبيبي على ان شاء الله، ان شاء الله. العالمين، ليلة سعيده، ربي يهنيكم ان شاء الله. امين، الله يحفظك. السلام عليكم، صح. على ما راني غير تحتك، انا راك في شيكاغو، راني تحتك، انا راني في لويزفيل كنتاكي، واحد 5 سوايع south. مانيش نسمعك. ايه، 5 hour، 5 سوايع. راني في لويزفيل كنتاكي. سما خلاص، سما ça fait longtemps وين رحت من راك في امريكا ولا في فرنسا؟ راني في فرنسا، جيت نصوم رمضان انا هنا. هنا رمضان في فرنسا خويا كي البلاد، تخرج تشري قلب اللوز ما كاين معمرين. كاين تشري، كاين ريحه البلاد تماك بزاف، مش كيما هنا. لا لا، انا ما فوتش رمضان، ما فوتش رمضان في امريكا، ما كانش بندا تاع رمضان في امريكا. مسخرت، ماشي كاع رمضان، تقول باش وين راك. ما كانش. انا على بالك واش كنت ندير في رمضان في امريكا؟ كنت نخدم، ندير دراهم de côté تاع رمضان، فوتها في الدار، ما نخرجش. عندك الحق الله. ساعات اباك، ساعات اباك نقعد نخمم مع راسي، نقول واش راني ندير هنايا اباك، والله العظيم اباك. الله لا. والله العظيم اباك. الفيديو تاعك ضحكتني يا خويا. والله العظيم ماشي حياتي يا خويا، باك تولي كيما غير تجري مور الدنيا هذه وخلاص. هذه حياتي هذه، والله ما حياتي. غير تجري، تنوض، شوف، تنوض تشرب قهوه، تشرب قهوه، تروح direct تخدم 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 تخدم، تلحق عليك الليل، تدخل عيان، حتى الماكله، تدخل عيان. الماكلة صامت، الماكلة صامت. صح والله، صح والله، الماكلة كاع صامته، كلش صامته. ما فهمتش علاش، علاش بصح، علاش ما كاينش الجو، علاش ما فهمتش. ما فيهاش، ما كاش الجو، ما كاش الجو. بالك مليحه، تجي تحوس، تجي تحوس تستغلها، بصح تبقى فيها ما. والله عندك الحق. بغيت تعيش، ما تبقاش تعيش خويا. هما حساب لهم الامريكان سما هذيك هي le niveau كاع، سما خلاص. ما يعرفوش الامريكان، هما يتفرجوا الامريكان فيديو، فاهم؟ هما يشوفوا ميامي، يشوفوا هارلي دافيدسون، يشوف لك l'auto cabriolet، راك فاهم؟ وهذوك الناس اللي يديروا les vidéos، اللي يديروا لهم les vidéos، ما يوريو لهمش ذاك ال bad side، ما يوريلهش كي يكون يسوفري، يوري له، راك فاهم؟ يوري له. بالله العظيم هذاك شفت واحد الحوايج هنايا. شيكاغو. ما شفتهم، اسمع، ما شفتهم. شيكاغو. شت l'Afrique، شت l'Afrique، شت l'Afrique، الميزيريه وكل شيء. ما تشوفوش هاد الحوايج، تشوفهم هنا الدوخ هذاك الساعات. بزاف، وال crime، على بالك ال crime تما في شيكاغو، على بالك واش وصلوا يديروا؟ راك تمشى ب l'auto، يجيو زوج لواطه، تجي وحده قبلك تحبس، والاخرى تجي موراك تكاليك، ويجوا يدوا لك l'auto. على بالك عندها l'auto مليحة في شيكاغو يدوها لها. سمعت بها في شيكاغو، سمعت بها في شيكاغو، واحد مسلم هذه بزاف، كان داير ساعة رولكس، كان داير ساعة رولكس، هذا. عنده vulgarisateur، هذا عربي مسلم والله ما عرفت لا مغربي ولا. المهم كانت عندها ساعة Rolex غاليه، عباك واش دار له واحد négro كحل، جاب الكابوس، ما قالهش اقلع الساعه، دار له هذا الكابوس، تيرا عليه، كتلة ودا له الساعه، ما سقساهش، ما قالهش عطيهاني ولا، كتلة وداها direct. انا عندهم الموت هنا عندهم كسبه الخير. اه normal. Crime هنا normal عندهم تسمى والفو خلاص. انا تما في ما نعرفهاش، ما نعرفش، parce que شيكاغو باش تدور فيها اذا تكون تعرف البلايص، كاين بلايص danger اللي تدخل لهم. كبيرة بزاف شيكاغو، كاين بلايص danger ما تاع تحفظ. بلايص danger. واحد النهار دخلت ال gas station تما، ما عرفتش واحد الجهه، حبست في gas station، ما امنتش، على بالك شفت صوالح انخلعت، وكان بالسيف عليا نحبس ندير الغاز parce que كنت هاود، كنت قابض 65 south، كنت هابط، كان بالسيف عليا ندير الغاز. دخلت لهذا ال gas station، ابا بلي خفت ننزل من اللوطو، ما امنتش، les cannibales كانوا تما في ذاك ال gas station قاعدين. اخويا لا راك قاعد تما، لا راك مول العيد راك تما، نطلع ان شاء الله هنا نتلاقاو تما، ندير عندي دوره تما. هاي كنتاكي، لويسفيل كنتاكي خويا، خير خير، فيها واحد mode de vie calme، فاهم؟ ما كاينش هذاك stress، تخدم tranquille، تخدم سوايعك tranquille، تريح. جايه واحد la ville style تاع l'Europe، فاهمني؟ ما كاينش stress بزاف parce que حنا la plupart تاع les Algériens واش يديروا؟ يروحوا لل big city، يروح لك نيويورك، يروح لك شيكاغو، يروح لك دالاس تكساس، يروح لك ال city كبار. هادو ماشي تاع المعيشه. هادوك ال city تاع كيما نقولوا تينيسي، اوهايو ça va، اوهايو ثاني مليحه. عندك تينيسي، اوهايو، كنتاكي، هادو ملاح. كانت تا سينسيناتي مليحه. هادو الداخليين ملاح، ما فيهمش داك stress اللي تشوفه في نيويورك وتشوفه في هايك ميامي. ميامي ما كانت تعيشه فيها، ميامي قابلينها غير اليهود وقابلين business وقابلين les hôtels، ما يقدش يعيش فيها واحد débutant normal. فلوريدا فيها crime، فاهمني؟ كاليفورنيا الناس هربت منها، الناس هتهرب من كاليفورنيا، راه على بالك الناس كاع هربت، كاع زدموا تكساس، كاع باعوا تما وخرجوا. الله يجعل خير. معليش خويا، معليش. المهم اسمعني لامين، ابعث لي دوك نبعث لك ال numéro ولا بعث لي ال numéro في الانستغرام، راني طالع انا مول العيد ان شاء الله. كيما هذا واحد السيد حماني، قال لك السيد راه غير يتيري، هذا حماني كنت تشوفه تلقى من الحومه تاعه ما خرج. علاش البلوتوث ما نسمع؟ والله ما سمعتك.